تعالى تعالى يا أس المصايب انت. لا اخفي عليكم سرا ان في ناس بتبعت لي تقول لي يا اسامه في حاجات معينه كده ما بتتكلمش فيها، او انت ما قلتش رايك هنا ليه، او انت ساكت عن ده ليه. وانا برضو بفضل ملتزم الصمت لان الموضوع مش بيبقى داخل دماغي قوي. والكلام المره دي عن اللي حصل ما بين الزمالك والاسماعيلي في اسماعيليه. والله العظيم صدفه، والله صدفه، عشان بس ما حدش يقول لي انت اصلا اساسا اسماعيلاوي. والله جت صدفه ولسه واخد بالي. اللي حصل ما بين الزمالك والاسماعيلي في اسماعيليه، طبعا الجمهور والشغب والكلام ده كله. انا من وجهه نظري اللي راح الاستاد كلهم كام؟ 10000 اسماعيلاوي، 15000 والله ما كملوا حتى، ما اعتقدش ان هم كملوا. انا مش هغتسل، او مش هغتسل ايه وانا على جنب. انا مش هغتزل اسماعيليه كلها في الكام طائش اندر ايدج سرسج راح وشتم. مش راح وعامة، راح وشتم. ده طائش اندر ايدج سرسج. ما هو عشان تروح الاستاد وتشتم وتقل ادبك يبقى انت طائش تاني. اندر ايدج يعني لسه سنك صغير، سرسج يعني سرسجي. فانا مش هغتزل اسماعيليه كلها في الشويه اللي عملوا كده، ومش هبوظ الطبخه اللي بتحصل دلوقتي في الكره المصريه ان الجمهور بيزيد. ركز معايا، الجمهور بيزيد وابتدينا نرجع المدرجات وابتدت الدنيا تتظبط وتحلو، وشايفين مدرج هنا ومدرج هنا في الكام طائش اندر ايدج سرسج اللي شتموا النهارده. طب يا اسامه انت كده ايه ده؟ انت كده موتت الموضوع. وانا بقيت احس ان انا كبرت عن الكلام ده، ان انا اشتم واعمل ونعلق واروح. بحس ان اللي بيعمل كده اصلا العيال اللي في ثالثه اعدادي، والله اللي هو مش مستاهل اصلا اتكلم عليهم. انا واحد كان جيشه في اسماعيليه على فكره، وشفت شعب اسماعيليه، اتعاملت معاهم يعني اقول لك سنه في جيشي. ناس محترمه جدا، ناس كريمه جدا، ناس تبقى ماشي كده تقول لك عسكري المنجايه دي عشانك. شفت الكلام ده كله. فكل حته فيها الحلو والوحش. برضو انت طالع تدافع، انت شكلك لابس اصفر يا حبيب قلبي. مش هي دي اسماعيليه، مش هم دول اسماعيليه، دول تاني اندر ايدج. ولا كانت طائش الاول، طائش اندر ايدج سرسج. فانا هبص بنظرة اكبر شوية من ناحية خلاص ان انا اصلا كبرت والله وزهقت وما بقاش عندي حيل ان انا ناهد في شتم وضربه وبقينا رجال على بعض، وانا راجل عليك وانت راجل عليا. انا حاسس ان انا كبرت عن الكلام ده يا جماعة، وان انا اصلا ما ينفعش اقعد اتكلم فيه، وان احنا اصلا بقينا يعني ايه التفاهه والهبل ده. يعني اروح عندك تيجي لي عندي اعلم عليك، مستنيك في القاهره، مستنيك. اقسم بالله شغل مدارس، شغل مدارس. والله هتجي لي سنه وهجي لك في اعدادي، هتجي لي في اعدادي اروح لك ابتدائي. ايه ده؟ خليك انت اكبر وارقى بقى، وفكر في الكوره واللي جاي والمدرجات والدنيا بتحلو. ما تبوظهاش عشان شويه عيال طايشه سرسجيه اندر ايدج. ده رايي، وجهه نظري، ومش هتكلم في الموضوع اكتر من كده، ومش هديله حجم اكبر من كده، لان شايفه عيال تافهه عملت تصرف تافه. مش هقعد اتكلم عنها يعني، خلاص موضوع ملوش لازمه اصلا. طب يا سما الناس اللي اتاذت، جمهورنا ده في حته تانية اصلا. ما ينفعش اتكلم على جمهور الزمالك، ده اقسم ده ملائكي. ده انا بحس ان جمهور الزمالك ده حاجه ملائكيه، ملائكي، مش بني ادمين عاديين. فانا يعني ما ينفعش اتكلم على جمهورنا اصلا. طايش سرسج اندر ايدج، واحنا اكبر من كده بكتير. وده رايي يعني.